صدق أو لا تصدق، 7 أشخاص من كل 10 يشوفوا هذا الفيديو راح يشتغلوا عن بعد خلال 4 سنوات من اليوم. تنبيه، هذا الفيديو فقط للطموح واللي هدفه يتسابق مع المستقبل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أهلا يا أهلا ويا سهلا يا سهلا، حياك الله. بكل بساطة هدفي نتعرف أنا وإنت على أهم الوظائف والأعمال بالمستقبل القريب. لما نقول مستقبل قريب يعني بعد أقل من 10 سنوات من اليوم، واللي جيد تحطها في بالك وبين خياراتك من اليوم، وبناخذها واحدة واحدة وكلها بالأرقام. هذا الفيديو بالتعاون مع موقع مستقل اللي يعتبر اليوم أكبر منصة للعمل الحر في العالم العربي وفي السعودية، وبإذن الله إنه مكانك المناسب حتى تبدأ عملك الحر عبر الإنترنت عن طريق استغلال مهاراتك بعمل بجانب الدراسة أو بشكل جزئي أو حتى كدوام كلي. وخلال هذا الفيديو كمان راح تعرف إيش مصير الأعمال عن بعد في السنوات الجاية، وكيف تقدر تستثمر هذه الفرص لصالحك بخطوات عملية. أنا جاهز، إذا أنت جاهز بنبدأ الآن. راح أبدأ معاك بتكنولوجيا المعلومات. شايف التطور التقني اللي وصلنا له وعشناه في آخر 10 سنوات؟ ترى السنوات الجاية راح يصير أضعاف مضاعفة. أوكي، طيب يعني راح يزيد الطلب على المتخصصين في هذا المجال بشكل عام. والله مبرمجين، مهندسين في الذكاء الاصطناعي، والتخصصات في هذا المجال كل ما لها تزيد وكل ما لها تصير أكثر تعمق. وعلى فكرة يعني لو سألتك اليوم عن أهم لغة في العالم، فإذا جوابك راح يكون اللغة الإنجليزية، فبقول لك إنه للأسف جوابك خاطئ. أهم لغة في العالم اليوم هي لغة البرمجة. عشان كذا مهم، وهذا كلام لي ولك، إنه نبدأ نتعلم لغة البرمجة. وأنا شخصياً راح أبدأ قريب، أوعدك بإذن الله تعالى. لأنه حسب التقارير فرواتب المتخصصين في التكنولوجيا في أمريكا مثلاً بين 70,000 دولار وممكن يوصل ل100,000 دولار سنوياً بحسب التخصص ومدى التمكن. يعني لو بنحسبها بالريال السعودي فتتكلم عن راتب 30,000 ريال سعودي تقريبا كل شهر. الوظيفة الثانية، وبنوه أنه الترتيب لا هو تصاعدي ولا هو تنازلي، هي مجرد ترتيب أفكار، وراح نستعرض 9 فرص. فالفرصة الثانية هي صناعة المحتوى، لأنه زادت المواقع، صفحات السوشيال ميديا، وزاد اليوم الطلب على صناع المحتوى بشكل كبير أيا كانت هذه اللغة وأيا كان هذا المجال، وهي فعليا تعتبر من أهم وظائف المستقبل. وكل يوم يزيد الطلب على المدونين والصحفيين وكتاب المحتوى وكتاب المقالات الأخبارية بكل أنواعها. وهذا المجال تختلف رواتب العاملين فيه بشكل كبير بحسب نوع ولغة المحتوى المطلوب. فممكن يكون سعر كتابة مقالة واحدة باللغة الإنجليزية في الدول الغربية يوصل إلى 100 دولار، وحتى كتابة المقالات العربية فيها فلوس. أنا شخصياً جربتها بس من باب التجربة، وفعلاً فيها فلوس حلوة لو قدرت كذلك تتعمق فيها أكثر. أما الوظيفة الثالثة فهي التسويق، لأنه زاد المحتوى وصار صناعة، وزادت المنافسة في الوصول للقارئ والمستهلك، وصار في حاجة فعلية لتسويق هذه المميزات لجذب الأنظار، وصار في شركات توظف فرق كاملة فقط من أجل التسويق الإلكتروني أو حتى أنواع التسويق التقليدي. وهذا المجال يتطلب فعلا مهارة وذكاء ومعرفة حتى تقدر تنافس فيه بشكل أكبر، وتقدر تشتغل في هذا المجال حتى بلا تخصص أكاديمي. لكن تزيد فرصك أكثر في الحصول على منصب أعلى إذا كنت تدرس والله في إدارة أعمال أو تسويق أو التجارة، أو اشتغلت على نفسك بشهادات مهارية ومهنية. وابغى أضيف كمان تكة إنه متوسط الرواتب في التسويق ممكن توصل ل 136,000 دولار بأمريكا كل سنة، وعندنا في السعودية وبقية دول العالم الأرقام ما هي مرة بعيدة. أما المجال الرابع من هذه الوظائف فهو مجال الحقوق والقانون، لأنه مع نمو هذه الأعمال التجارية وتضخمها ففي حاجة فعلية لمحامين أكفاء في مجال الضرائب، القانون الدولي، المواثيق المالية، العقود، الأشياء هذه اللي فيها فلوس وتجارة حيكون عليها طلب أكثر في الأيام الجاية. ومتوسط دخل المحامين في أمريكا مثلا يوصل ل 120 دولار. فعليا المحامين دخلهم ممتاز. المحاماة أعلى مهنة في المملكة العربية السعودية كدخل. أنا أشوف المحاماة، هذه وجهة نظري. المجال الخامس
العمل في المعاملات المالية الرقمية، لأنه ظهر شيء مختلف اسمه عملات رقمية، وهي أحدثت فعلا ثورة اقتصادية وصارت تتضخم بورصة الأعمال الرقمية كل يوم زي ما تسمع البيتكوين وغيرها. لذلك مسؤول العملات الرقمية راح تكون من المهن المطلوبة في المستقبل، لأنه المجال لا زال جديد فيحتاج الكثير من المعرفة وتكوين الخبرة. وقبل لا انتقل للمجال السادس فابغى انوه انه تقدر تشتغل اليوم من بيتك من موقع مستقل او حتى موقع خمسات بخطوات بسيطة. تقدر تسجل بالمهارة اللي عندك في مجالات مختلفة، كتابة وبحث مثلا، او تتقن اللغة الانجليزية فترجمة، او اعمال ابداعية وفنية، او تصميم، او صوتك جيد فممكن فويس اوفر. خليني اقول لك انه متأكد انه الا ما راح تلاقي من بين هذه المهارات مهارة تتقنها ولو بشكل جزئي. ومن هنا ممكن فعلا تكون بدايتك وانطلاقتك لمزيد من الدخل الإضافي والعمل الجزئي. بوصف هذا الفيديو رابط موقع مستقل، بعد ما تتفرج على الفيديو على خير إن شاء الله تقدر تبدأ رحلتك وتتعلم وإنت قاعد تنطلق في هذا المجال. الآن أنتقل معاك للمجال السادس من مهن المستقبل، وهي الوظائف في الطاقة البديلة. فعالمنا كل اليوم يتوجه للتنمية المستدامة، الحفاظ على موارد الأرض قبل نفاذها. ستاربكس مثلا ألغت المصاصات من أكواب القهوة، أبل مع صاروا يحطوا شواحن، وشركات أخرى كمان للحفاظ على البيئة. وعشان كذا راح يزداد الطلب في العمل في الطاقة الشمسية والطاقة البديلة بشكل عام. أما المجال السابع فممكن تستغرب من أنه موجود في القائمة أصلا، لكنه فعلا من وظائف المستقبل، وهو مجال التعليم. لأنه هذه المهنة لا يمكن أنه الروبوتات تحتل مكانها مثل ما صار لبعض أنواع الوظائف، وبشكل عام تقدر تدخل هذه المهنة بدون تخصص. المهم هو امتلاكك للخبرة والمعرفة وأسلوب جيد في إيصال المعلومة. تعرف تتكلم مثلا لغة إنجليزية؟ أبدأ أعلم فيها. أكاديمية خان بكبر اسمها بدأت بسبب أنه فتاة من الجنسية البنغالية طلبت من ولد عمها المهندس شرح وتبسيط مسائل في مادة الرياضيات. بدأ الطلب يكبر من الأصدقاء، العائلة، ثم كبر وبدأ ينقل العلم عن طريق قناة في اليوتيوب حتى صارت أكاديمية تعليمية عالمية. هذا المجال بلا أي مبالغة تقدر تبدأ فيه من اليوم، بس جمع المعرفة والخبرة اللي تقدر تشاركها. أما المجال الثامن فما هو غريب، لأنه في مجال الرعاية الصحية. كوننا اليوم نشوف العالم كله اتأثر بسبب جائحة كورونا والعالم خسر الكثير، فراح تستمر الحاجة لهذه الكوادر الطبية. وعلى نفس السياق فكذلك راح يكون اليوم وفي المستقبل القريب في حاجة ماسة لمدربين اللياقة البدنية، لأنه اليوم كثير من أفراد المجتمع صاروا حريصين على الحماية الغذائية وتحسين الصحة ونمط الحياة، فبالتالي راح يزيد الطلب على المدربين الرياضيين سواء على أرض الواقع أو التدريب الأونلاين، واللي رواتبهم تقريبا من 40 إلى 50 ألف دولار سنويا، وهذا كلام في أمريكا. لكن أبغى أعطيك مثال واقعي. أحد أصدقائي مهندس لكنه الآن متفرغ بشكل كامل للعمل كمدرب رياضي وبشكل أونلاين. قلت له يا عبد العزيز أعطينا تجربتك يا وحش في هذا المجال. قال لي تم. طيب خليني أقول لك قصتي يا دكتور عبد الله بطريقة مختصرة. أنا بديت قبل 9 سنوات في المجال هذا. سنة 2012 بديت أتمرن بس عشان أبغى أعدل شكل جسمي، لأني كنت نحيف جدا، فكان الهدف الأساسي بس إني أعدل شكل جسمي. ولكن مع مضي الوقت ولما بديت أدرس في الجامعة، لما كنت في ماليزيا أدرس دراسة الجامعية في الهندسة، حافظت على الالتزام هذا وبديت أتطور من ناحية المعلومات، بديت أقرأ كتب، بديت أخذ دورات، فاختصيت في هذا المجال سنة 2016 وبديت أمارس مهنة المدرب الشخصي. فأنا كنت مدرب شخصي وجه الوجه يعني أدرب الأشخاص في النادي في ماليزيا. سنة 2016 بديت في المجال هذا، وفعلا المدخول تبعه عالي جدا مقارنة بالوقت اللي احنا بنقضيه في العمل. يعني ساعة العمل كانت في ماليزيا كمدرب شخصي تقريبا ب150 ريال، ما يعادل 150 ريال، تخيل. فكان عندي بس 3 إلى 4 كلاينتس، طبعا على حسب المشترك معك. في بعض المشتركين أخذ منه قيمة أعلى، في ناس أخذ منهم قيمة أقل، على حسب الخدمات اللي أنا قاعد أقدمها، سواء تمرين لحاله أو تمرين وبرامج غذائية وما إلى ذلك. وبعدين بديت أطور البرامج التدريبية الأونلاين تبعي. سبحان الله جت في وقتها مع الكورونا البزنس الأونلاين تبعي بدأ يطلع بشكل كبير. فحتى لو نبغى نتكلم على التدريب الشخصي أونلاين، مدخوله الشهري، أنا اشتغلت بالهندسة أول سنة بعد ما تخرجت سنة 2019، حاليا بدخل 6 أضعاف اللي كنت بدخله من عمل الهندسي في ماليزيا، تخيل.
ففعلا المهنة هذه ممتازة جدا، ولكن الشخص اللي يبغى يدخل فيها لازم يكون يحبها رقم واحد، ولازم يكون يأديها لأنه يحب يساعد الناس ومو عشان دخلها كويس. فأغلب الأشخاص اللي بيدخلها عشان الفلوس ما بينجح فيها، لأنه الناس بتحس إنه الشخص هذا قاعد يحاول يستغل إنه ياخذ فلوسي. على العكس، لما أنت تكون فعلا مهتم وحاب تساعد الناس يحسوا بالشيء هذا ويوثقوا فيك أكثر، وتجيهم نتائج أفضل لأنهم واثقين فيك. هذا باختصار التجربة العامة. يعني ما حبيت أطول عليك، دقيقتين و10 دقائق، دقيقتين 10 ثواني بالضبط. أخيرا، أشكال العمل تختلف كل فترة، والفرص راح تظل موجودة باختلاف أشكالها. العمل عن بعد أحدث ثورة عالمية فعلا، لأنه بعد جائحة كورونا اللي خلت أكبر الشركات تقفل مكاتبها وتتجه للعمل عن بعد، فبالتالي بحلول عام 2025 راح يشتغل 70% من القوى العاملة تقريبا عن بعد. ومن المتوقع أنه ترتفع نسبة الناس اللي يشتغلوا في بيوتهم عن بعد خلال هذه السنة إلى الدبل. فأذكى شيء تسويه لنفسك إنك تكون جزء من هذا التوجه، ولو من باب التجربة والاستكشاف. اليوم خذ فرصتك الآن، سواء كنت طالب أو موظف أو باحث عن عمل. فميزة العمل عن بعد إنه للجميع. ألقاك في المستقبل القريب وأنت بخير وصحة وسلام وعافية وفي أفضل ما يكون. شكرا لك. السلام عليكم.